السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متتبعي القناة، كنرحب بكم معايا في فيديو جديد اليوم إن شاء الله. قبل ما نبدا معكم هذا الفيديو فأكيد غادا نشكر الناس اللي كينضموا للقناة، أكيد غادا نشكر الناس اللي كيخليو لينا les likes. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هاد الشراب اولا هاد ال sirop اللي هو ديال الوليدات الصغار، هاد ميدي برونك، واحد ال sirop ديال la toux grasse، ديال الكحبه اللي كتكون عامره. هاد ال sirop فيه واحد المادة اللي هي سميتها كيف ما كنشوفوا ال carbocystéine. هاد المادة اللي كتنقي الصدر، كتخوي يعني الصدر ديال الوليدات. كيف ما قلت لكم فهو كيتعطى بالنسبة للوليدات اللي عندهم من عامين والفوق، كيتعطى كشراب باش كيحيد ليهم هذيك الكحبه اللي كتكون عامرة واللي كتكون فيها حتى كيف ما كنعرفوا كتكون هذيك التنخيمه، والوليدات الصغار ما كيعرفوش كيفاش يخرجوها. فميدي برونك بحالو بحال غيناتيول، غيناتيول اللي كيدير 18 درهم 55، هذا كيدير 16 درهم و40، بحالو كذلك بحال ميكوسيل. فهادو فيهم نفس المادة اللي هي ال carbocystéine، لان بزاف الاخوات كانوا خلاو ليا في les commentaires ديال الفيديوهات اللي قبل بغينا شي حاجة اللي تكون l'équivalent ديال غيناتيول، لان غيناتيول كيطيح rupture بزاف وبغاو شي حاجة اللي تكون بحالو. فانا déjà حطيت لكم ميكوسيل اللي هو بحالو enfant بطبيعة الحال، ودابا حطيت لكم ميدي برونك. فهادو بجوجهم، هاد les sirops بجوجهم فيهم ال carbocystéine وكيتعطاو الوليدات الصغار من عامين والفوق. فغنهضروا على طريقه الاستعمال. فغادي ياخذوا واحد ال cuillère à café، يعني معلقه صغيره، ثلاثة المرات في النهار من مورا الماكله، معلقه في الصباح و cuillère في الغداء و cuillère في العشاء من مورا الاكل. البنات دائما عطيو لوليداتكم الادويه، surtout هاد les sirops ديال la toux، عطيهم ليهم من بعد الماكله. كذلك فهاد ال sirop فيه حتى يعني فيه حتى pour l'adulte، على حسب الناس الكبار، ياخذوا فيه واحد ال cuillère كبيرة من مورا الماكلة بطبيعة الحال. انا اليوم اللي بغيت نحط لكم هذا الفيديو pour l'enfant، يعني الوليدات الصغار اللي فوق من عامين. بزاف البنات اللي كيقولوا لي راه واخا قل من عامين يمكن لينا نعطيوهم هاد les sirops بحال هكا. فانا بالنسبة ليا راه تقدري تعطي، ولكن كيبقى l'ordonnance اللي كتجينا دابا ولا ممنوع علينا منعا كليا نعطيو الوليدات قل من عامين ادوية اللي كتكون فيهم ال carbocystéine. كيقول لك حتى كيدير عامين والفوق عاد كنعطيو هاد الادويه. وبطبيعة الحال نعاود نقول لكم كيف ما شرحت لكم في الفيديو قبل، فانا كناخذ هاد الشراب اولا هاد ال sirop اللي فيه ال carbocystéine، فانا كناخذ هاد الدواء اللي فيه ال carbocystéine وكنشوف alors الكحبه. ملي كتكون عندنا الكحبه وملي كتكون فايته واحد الاسبوع، كنشوفوا واش فيه اول حاجة في الوليد la fièvre، يعني واش في الوليد اولا البنيته فيهم السخانه. يعني خاصنا نشوفوا وليداتنا واش فيهم السخانه، واش هذيك الكحبه اول حاجة عامرة ولا خاويه. اذا الا كانت الكحبه عامرة كناخذوا هاد الادوية اللي كتكون فيهم يا اما ال carbocystéine، هاد المادة اللي هنا، يا اما ال carbocystéine يا اما l'ambroxol، بحال اللي كيكون في ميكسول، ميكسول enfant فيه l'ambroxol واوموكسول حتى هو فيه l'ambroxol. يعني كنشوفوا واش غادي نعطيو وليداتنا ال sirop ديال الكحبه عامرة اولا السيروات ديال كحبه خاويه. يعني هنا كانت la toux عامرة كنعطيو بحال هذا الشكل، كانت la toux خاوية فديك الساعة كنعطيو les sirops اللي كيكونوا فيهم l'ambroxol، لان السيروات اللي فيهم l'ambroxol بحال ميكسول فهما كيخدموا la toux اللي كتكون عامرة وكذلك la toux اللي كتكون خاويه. كيف ما قلت لكم غادي نشوفوا la fièvre، غادي نشوفوا الوليدات واش عندهم داك التصفار في الصدر ديالهم، لان ملي كيكون التصفار وكتكون السخانه فهنا غادي نحتاج اكيد l'antibiotique وغنحتاجوا واحد ال corticoïde. ولكن هنا ما كنديروا هاد الحاله، يعني حتى كنشوفوا السخانه في الوليدات، يعني الكحبه ما كتمشيش، كتكون فيهم السخانه وكيكون داك الصدير ديالهم كيزوي اولا كيصفر كيف ما كنقولوا. هنا كنعطيو يا اما سيليستين يا اما بيتاستين يا اما ايفيبراد اللي هما هادو corticoïdes. الا بغيتو الطريقة فمن بعد نحط لكم traitement اللي غادي يكون شامل لهاد مثلا الوليدات اللي كتكون فيهم الكحبه اولا كتكون فيهم السخانه كنعطيوهم واحد traitement. بالنسبة الميدي برونك فضروري كنستعملوه واحد الاسبوع. حاجة اخرى قبل ما نسالي معكم الفيديو، فبالنسبه للسيدات اللي كيقولوا لي ملي كنفتحوا هاد ال flacon شحال كتبقى، فملي كنفتحوا ال flacon كتبقى شهر. يعني ال flacon ملي غادي نبداو نخدموا بها فهي شهر، من مورا شهر كنرميوها. هاد الادوية ماشي بحال les sachets، ماشي بحال les comprimés. les sachets و les comprimés كيبقاو حتى la date ديالهم اللي كتكون فيهم في الكرتونه. اما بالنسبة لهاد les sirops بحال هكا ف une fois كيتفتح كنكتبوا عليه كيبقى شهر. les antibiotiques راه خلاص، les antibiotiques يلاه كيكفيونا 8 ايام او الاقل، يعني ما كاينش شي واحد غيقول لي l'antibiotique غادا نخليه. فهاد الشيء اللي كاين. بالنسبة للادوية اللي كتكون فيهم ال carbocystéine. فهذه غير بين قوسين، لان بزاف السيدات كيسولوني على هذه القضيه، سواء في الفيسبوك او لا في الواتساب، فبزاف اللي كيخليو ليا هاد الاسئلة بحال هكا. نعاودوا طريقه الاستعمال بالنسبة لل Midi Bronch enfant. فكياخذ واحد المعلقة ثلاث المرات من مورا الماكله، وبطبيعة الحال ال traitement كيمشي واحد من 5 ايام حتى الاسبوع، والثمن ديالو كيدير 16 درهم و40 فرانك. بطبيعة الحال فيه حتى pour adultes، كيف ما قلت لكم كيدير 26 درهم. هاد ال sirop البنات زوين، غير هو خاصكم تتبعوه واحد المدة ديال الاسبوع باش كيعطي واحد النتيجة مزيانه. هنا غيسالي الفيديو ديالنا، ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي ومعلومه جديدة ان شاء الله.